علميه لازم تفهموها كويس جدا في الفروقات بين جراحات السمنه. لسه لغايه دلوقتي الناس مش فاهمه الفرق بين عمليات تحويل المسار والساسي. احنا عندنا عمليه السمنه في 2 روز كبار كده، او يعني في خطين كبار بنعملهم. في عمليات الريستريكتيف اللي هي بتقلل كميه الاكل اللي داخل زي التكميم، او لو حاجات ليس انفيزيف شويه اقل تداخل زي البالون، او العمليات اللي فيها تحويل مسار. عمليه التحويل المسار دي بقى كذا عمليه كتيره جدا. الاشهر التحويل المسار اذا كان مصغر او كلاسيكي، او ما يعرف يعني اعلاميا ودعائيا بالساسي. هي دي تحويل مسار مصغر كلاسيكي لان احنا خلاص احنا عندنا بقيه المعده على يميننا هي نازله بالعصاره بتاعتها وبالعصاره الصفراويه نازله خالص، والاكل هينزل من فوق من جيب المعده اللي فوق وينزل على الامعاء ويتحدوا في وصله تحت باينه اهي، ويكملوا على بقيه الامعاء بقى اللي هي الكومن تشانل. مين المريض المناسب لتحويل المسار عموما سواء ده او ده؟ بالتالي هم ليهم نفس مرضاهم بالظبط كده، يعني متشابهين جدا في مرضهم. العيان اللي هو عنده وزن كبير حبتين اللي هو 160 170 ويكون في معظم الاحيان عنده سكر وضغط مش متظبطين اطلاقا. ممكن مريض سمنه يجي لك تعمل له جراحه سمنه وتعمل له جراحات ثانيه؟ لسه كان عندنا عيانه امبارح في الليست عندها فتق كبير جدا في السره، والفتق دوت irreducible ولا غير مرتجع، فاضطرينا نعملها الفتق مع التكميم. والناس بتسال هو يا دكتور محمد هو انت اللي هتعمل دي ودي ولا هتجيب؟ لا يا فندم، احنا في الاساس دكتوراه جراحه عامه بنشتغل كل انواع الجراحات، بالذات الحاجات البيزك اللي هو بيشتغلها الناس كلها مع جراحات السمنه.